السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية ابتداء من الصفر. درس جديد. Comment rédiger un curriculum vitae. Ça veut dire comment rédiger un CV. إذن كيف نقوم بصياغة سيرة الذاتية؟ هناك عدة أنواع من السيرة الذاتية. اليوم سنتطرق لCV chronologique أي السيرة الذاتية المرتبة حسب الترتيب الزمني. Dans quel cas utiliser ce modèle de CV؟ في أي حالة نستعمل هذا النوع من السيرة الذاتية؟ Un CV chronologique mettra en valeur votre évolution de carrière. Les emplois les plus anciens apparaissent en premier. إذا هذا النوع من السيرة الذاتية الذي يسمى CV chronologique mettra en valeur votre évolution de carrière. إذا هو يقوم بتعزيز تطوركم المهني. Les emplois les plus anciens apparaissent en premier. المهن الأكثر قدما أي المجالات المهنية التي عملتم فيها والتي تكون في القدم هي من تكتب أولا. إذن هذا النوع من السيرة الذاتية يكتبها الأشخاص الذين لديهم تجربة وليس الأشخاص المبتدئين في المجال المهني. Les rubriques du CV chronologique. إذن العناوين التي يتضمنها هذا النوع من السيرة الذاتية. Expérience professionnelle. التجربة أو الخبرة المهنية. Vos expériences professionnelles sont affichées des plus anciennes aux plus récentes. Afin de mettre en valeur votre évolution, vous pouvez à tout moment supprimer, déplacer, ajouter des rubriques, modifier l'ordre des contenus, souligner, mettre du texte en gras italique. إذن كما سبق لي القول أن هذا النوع من السيرة المهنية أو السيرة الذاتية يكتبها الأشخاص أو يقدمها الأشخاص الذين لديهم تجربة وخبرة في العمل وليس الأشخاص المبتدئين des débutants. أول عنوان يتضمن هذا النوع من السيرة الذاتية l'expérience professionnelle الخبرة المهنية. Vos expériences professionnelles sont affichées du plus ancienne au plus récente. إذا تكتب الخبرة المهنية من الأقدم إلى الأحدث plus récente afin de mettre en valeur votre évolution لوضع أكثر قيمة التطور المهني. Vous pouvez à tout moment supprimer. تستطيعون أن تقوموا بحذف déplacer تغيير ajouter des rubriques أو إضافة عناوين أخرى modifier l'ordre de contenu تغيير ترتيب المحتوى وليس تاريخ التجربة المهنية. souligner أن تسطروا تحت هذه العناوين mettre du texte en gras أن تكتبوا النص كتابة كبيرة إيتاليك مائلة. إذن هذا فيما يخص طريقة الكتابة أي أنكم تستطيعون أن تكتبوا بالنوع الكتابة التي تفضلونها وبالحجم الذي تفضلونه. 2. Formation. إذن العنوان الثاني هو التكوين formation. Cette rubrique vous permet de présenter vos formations initiales et professionnelles. إذن هذا
الجزء من السيرة الذاتية يمكنكم من أن تقدموا تكويناتكم الأولية initial et professionnelle والمهنية، أي التكوين الذي نتلقاه مثلا في الجامعات أو في المدارس أو في المعاهد، وأيضا التكوين المهني الذي نتلقاه مثلا في الشركات أو في مؤسسات مهنية. Troisième rubrique, c'est la langue. Cette rubrique présente vos compétences linguistiques indispensables si vous visez des postes à l'international. إذن هذا الجزء من السيرة الذاتية يقدم قدراتكم وكفاءاتكم اللغوية indispensable si vous visez des postes à l'international. إذن هذا الجزء من السيرة الذاتية تمكنكم من أن تقدموا لمهن دولية على الانترناسيونال حسب اللغات. مثلا إن كنتم تريدون أن تعملوا في شركة ألمانية، إن كنتم تتمكنون من اللغة الألمانية أو الإسبانية أو الإنجليزية. إذن هذا الجزء مهم جدا في السيرة الذاتية. Quatrième rubrique, c'est le centre d'intérêt ou bien loisir. إذن مركز الاهتمام أو الهوايات. Cette rubrique présente le centre d'intérêt. إذن هذه الفقرة أيضا مهمة جدا في السيرة الذاتية، لأنها تعبر عن مجالات اهتماماتكم الإضافية بالنسبة للمهنة التي تقدمون لها، مثلا العمل الجمعوي أو مثلا الرياضة، السفر، الموسيقى. إذن العمل في الحس الجماعي أيضا يجب الإشارة لهذا في هذه الفقرة. إذن هنا نقدم لكم نوع من أنواع CV. إذن أولا نبدأ ببرينو نو، الاسم الشخصي والعائلي، أدرس نكتب العنوان، تليفون رقم الهاتف، وأيضا لو كوريي إلكترونيك. إذا بالنسبة لرقم الهاتف نضيف أيضا البريد الإلكتروني. إذا هذا يكون على اليسار. على اليمين فوتو، إذا الصورة من المهم جدا أن نرتدي فيها لباس رسمي. بالنسبة للرجل يجب أن يأخذ الصورة بزي رسمي. soyez professionnel lorsque vous mettez la photo. titre، إذا هنا في قبل أن نكتب أي شيء في l'expérience professionnelle الخبرة المهنية يجب أولا أن نكتب le titre، عنوان السيرة الذاتية، ودائما يكون هو عبارة عن اسم المهنة التي تريدون أن تمتهنوها أو عن المجال المهني الذي تريدون أن تقوموا بالولوج إليه، مثل l'éducation، التربية، l'enseignement، التعليم، أو مثلا agent de sécurité، حارس، رجل أمن. إذن في العنوان نكتب اسم المهنة أو المجال المهني الذي نريد الولوج إليه. expérience professionnelle، الخبرة المهنية حسب مسيرتكم. إذن la date ou bien la durée تكون هنا المدة 1988 de 1988 jusqu'à 1990. إذا من 1988 إلى 1990 تكتبون الخبرة المهنية التي قمتم بها. سوسيتي تكتبون اسم الشركة أو المؤسسة التي عملتم بها. إذا لاحظوا أننا بدأنا
التاريخ الأقدم أو المدة الزمنية الأقدم، ثم 1991 jusqu'à 1994 من 1991 إلى 1994 سوسيتي. إذن هكذا قمنا بترتيب الخبرة الزمنية من الأقدم إلى الأحدث مع كتابة اسم المؤسسة. طبعا فورماسيون التكوين نفس الشيء، لوردر كرونولوجيك، نبدأ من الأقدم إلى الأحداث. سنتر دانتيري، إذن هنا لدينا مركز الاهتمام. إذن هكذا يكون شكل السيرة الذاتية لا فورم دو CV. نمر الآن إلى شكل آخر، برينون نو الاسم الشخصي والعائلي هو أول ما يكتب، أدريس العنوان، كود بوستال رقم البريد، فيل والمدينة، تليفون كوري إلكترونيك، إذن هنا رقم الهاتف كوري إلكترونيك، آج السن على اليسار، لي كوردوني بيرسونيل، إذن هذه المعلومات الشخصية. إذن على اليمين فوتو، إذا قلت دائما الصورة تكون مهنية نرتدي فيها لباس مهني وليس لباس عادي كالذي نرتدي في أيامنا العادية. فورماسيون، إذا نستطيع أن نبدأ بالتكوين هنا فورماسيون، بينما إذا لم نكتب هنا المدة قد نكتب السنة. نلاحظ أن في هذا النوع بدأنا من الأحدث إلى الأقدم. expérience professionnelle التجربة المهنية، بدأنا من الأحدث إلى الأقدم. langue اللغات، مثلا anglais courant، اسبانيول بارلي، إذا هنا بالنسبة للإنجليزية فمتمكن courant، اسبانيول فقط بارلي يستطيع أن يتكلمها ولا يستطيع أن يكتبها. centre d'intérêt، escalade، membre d'une association pour les enfants handicapés، إذا هنا كتب مركز اهتماماته. escalade إذا مثل التسلق. membre d'une association pour les enfants handicapés، إذا عضو في جمعية للأطفال المعاقين. إذا ولكن من المفضل أن نبدأ من التاريخ الأقدم إلى الأحداث. إذا كان هذا درسنا لليوم. Comment rédiger un CV. Le modèle qu'on a vu aujourd'hui c'est un CV chronologique. إذا تعرفنا على السيرة الذاتية حسب الترتيب الزمني. قلنا أن هذا النوع من السيرة الذاتية تخص الأشخاص الذين لديهم خبرة في المجال المهني وليس للمبتدئين. أشكركم على حسن انتباهكم. إن كان الفيديو قد نال إعجابكم شاركوه واشتركوا في القناة إن كنتم جدد. أعدكم بفيديو آخر لجميع أنواع السيرة الذاتية مع طريقة الكتابة ومع تفادي الأخطاء التي نرتكبها عند صياغة السيرة الذاتية، بالإضافة إلى النصائح الذهبية لجعل المتلقي أي الشخص الذي يقرأ السيرة الذاتية يقبلكم في العمل إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.